مساء الخير، مساء المحبة، يسعد لي مساكم جميع. نبتدي بالصلاة على النبي. اليوم جمعة الإسراء والمعراج، دعواتكم إلي الله يخليكم. اليوم بدي أحكي معكم عن فصول الشتاء والخريف والربيع. هون الكحة بتزيد، الصدر ببلش، القصبات الهوائية بتزيد. فنحن شو بدنا نعمل؟ منجيب نعناع أخضر، منغليه ومنشربه ومنتنشأ من البخار تبعه. ليه؟ للصغار أكتر. النعناع أخضر أو ناشف يا جماعة كتير كتير بيفتح الشعب الهوائية، الصوت بيعملوا، البحة. مالكن غير النعناع الأخضر والنعناع الناشف. اسمعوا كلامي لو ما عندكن بابونة يا جماعة. هالشتاء هو المتقل